ريوان، المركز الأول للتصوير بالأشعة التشخيصية. مرحبا. طور علماء نظام إنذار مبكر بيتوقع إمكانية حدوث النوبة القلبية القاتلة قبل سنوات من حدوثها، وبيساعد بالتالي على إمكانية معالجتها بصورة جذرية. السبب الرئيسي وراء الجلطات أو النوبات القلبية هو انسداد الشرايين ومنع تدفق الدم. ليه؟ بسبب تكدس المواد الدهنية على جدران الأوعية الدموية. من خلال معرفة المواد الدهنية اللي ممكن تسبب النوبة القلبية، ممكن للأطباء أنهم يعالجوا المرضى أو المعرضين بالخطر. نظام الإنذار المبكر بيعتمد على البحث عن إشارات كيماوية للدهون القابلة للتغير، وهي اللي بتنتج أكثر الدهون الشريانية خطورة. بواسطة تحليل صور المسح المقطعي للدهون المحيطة بالشرايين، يستطيع العلماء تحديد المريض المعرض لخطر الإصابة بالنوبة القلبية قبل سنوات من حدوثها. حسب المراقبين، النظام الجديد ممكن يكون طريقة للتقليل من عدد الوفيات نتيجة النوبات القلبية.